بسم الله الرحمن الرحيم. يا مبيد يا ودود أستغفر الله وأتوب إليه. يا كبير يا متكبر أستغفر الله وأتوب إليه. يا حنان يا منان أستغفر الله وأتوب إليه. يا مصور يا مفيد أستغفر الله وأتوب إليه. يا سلام يا مؤمن أستغفر الله وأتوب إليه. يا مهيمن يا عزيز أستغفر الله وأتوب إليه. يا مجيب يا رقيب أستغفر الله وأتوب إليه. يا وكيل يا كفيل أستغفر الله وأتوب إليه. يا قاضي يا عادل أستغفر الله وأتوب إليه. يا حسيب يا بديع أستغفر الله وأتوب إليه. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت. سبحان الحي الذي لا يموت. سبحان القائم الدائم. سبحان الله الحي القيوم. سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. كذلك أخرج أيها الطلق أخرج بإذن الله. يا حي يا قيوم يا دائم يا رؤوف يا رحيم. أسألك بعزتك وقدرتك وما أحاط به علمك أن تقسم لي من التجارة اليوم أعظمها رزقا وأوسعها فضلا وخيرها عاقبة. فإنه لا خير فيما لا عاقبة له. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. لا ضيعة على ما حفظه الله. فإن تولوا فقل حسبي الله. لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله
الله العلي العظيم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع وما فيهن وما بينهن ورب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم إنك تكفلت برزقي ورزق كل دابة يا خير مدعو ويا خير من أعطى ويا خير من سئل ويا أفضل مرتجى افعل بي كذا وكذا. اللهم إني أسألك بقوتك وقدرتك وبعزتك وما أحاط به علمك أن تيسر لي من التجارة أوسعها رزقا وأعمها فضلا وخيرها عاقبة. يا مبيد يا ودود أستغفر الله وأتوب إليه. يا كبير يا متكبر أستغفر الله وأتوب إليه. يا حنان يا منان أستغفر الله وأتوب إليه. يا مصور يا مفيد أستغفر الله وأتوب إليه. يا سلام يا مؤمن أستغفر الله وأتوب إليه. يا مهيمن يا عزيز أستغفر الله وأتوب إليه. يا مجيب يا رقيب أستغفر الله وأتوب إليه. يا وكيل يا كفيل أستغفر الله وأتوب إليه. يا قاضي يا عادل أستغفر الله وأتوب إليه. يا حسيب يا بديع أستغفر الله وأتوب إليه. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت. سبحان الحي الذي لا يموت. سبحان القائم الدائم سبحان الله الحي القيوم. سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبوح قدوس رب الملائكة والروح. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا
وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون كذلك أخرج أيها الطلق أخرج بإذن الله يا حي يا قيوم يا دائم يا رؤوف يا رحيم أسألك بعزتك وقدرتك وما أحاط به علمك أن تقسم لي من التجارة اليوم أعظمها رزقا وأوسعها فضلا وخيرها عاقبة فإنه لا خير فيما لا عاقبة له وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون لا ضيعة على ما حفظه الله فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله العلي العظيم سبحان الله رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع وما فيهن وما بينهن ورب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم إنك تكفلت برزقي ورزق كل دابة يا خير مدعو ويا خير من أعطى ويا خير من سئل ويا أفضل مرتجى افعل بي كذا وكذا اللهم إني أسألك بقوتك وقدرتك وبعزتك وما أحاط به علمك أن تيسر لي من التجارة أوسعها رزقا وأعمها فضلا وخيرها عاقبة